يعني اذا قلت الله بتنشال. طبعا لك ابني طبعا. بس يا سيدي الله بقول بالاسباب، يعني في شيء بالعوالم. يلا ابني خد اسبابك وشيل شيلتك وقول الله. الله الله. ايه لفوق علق فيني لعند الضوء، لعند الضوء. في ضوء تحت. الله يا سيدي انت ما بدك تقول الله وشيلني. لك ايش بدي ولا؟ انت بدك تقول الله وبتقني. لا. يلا ابني يلا قول الله وشيلني لفوق. ما بتنشال يا سيدي. لفوق. ما بتنشال. ابوس اجرك. استارح ساعد الصف جاهز للتسجيل سيد العميد. شو يا سيادة المقدم؟ نعم سيدي. ما بطلت تلحق ولاد ولك؟ حبيبي يا سيدي. رسولك؟ والله شيلي وشيلك هيك بالصف. رسولك؟ حاضر سيدي. بعدين كيف بدي اشوف الدورة وانت واقف قدامي مثل الشدار الفاصل؟ ايوه. تنحى جانبا. حاضر سيدي. راسك لفوق يا ابني. شد حالك واعتز بنفسك، حس بقيمتك. شد حالك. اعتز بنفسك يا حيوان. حس بقيمتك يا بغل. شو عم تعمل ولا ما تتحمى؟ لا سيدي عم بحس بقيمتي. رجلك شد حالك. شد. نفس ولا هلك بتطق بتطرطشنا. لحقت حالك سيدي الله وكيلك اخر لحظه. شرفوا سيدي شرفوا. كم مرة قلت لك خفف لي نص القطر تبعك ولك؟ ليش ما قلت لك سيدي؟ شو؟ مهموم. رجلك. حاضر سيدي. وانت ولاك انغار. السلام عليكم. رجلك. حاضر سيدي. شو اسمك ولا؟ بطحيش النجس. قدم لقدام لك. احترامي سيدي. وين شايف الخلقة قبل هالمرة انا؟ بالصف سيدي. بالصف ما ابن دورتي انت ولا؟ اسف سيدي. اي ليه لك مو انت الفنان؟ الفنان بتمثل رئيس القلم. اي والله عرفني. سهلا فيك. هلا حبيبي كيفك ولا؟ الله يخليك. شو؟ ما تخمي جيش مثل مثل غيركن من هالشعب. نعم سيدي نحن من السعد سيدي. اهلا بالفنان اهلا. يا سيدي الله يخلينا. خلي لعيونك قال لك الفنانات حلوين بالطبيعة مثل ما بنشوفين بالتلفزيون. طبعا سيدي حلوين بجننوا خير الله يا سيدي. الله وحياة الله سيدي. بالله في فنانة بعشق عشق. مين يا سيدي؟ حب حب ما طبيعي. شفتها كثير بالحمام. حمام شو ايه بالحمام القيشانة. ايه بالله كيش سيدي كثير. وحياة عينك خليك تحكي معها موبايل سيدي بثواني سيدي. اذا بتخليني احكي معها اعطيك اجازة. لعيونك سيدي. ايه الفنانة اسمها صباح عبيد. كيس كثير. اي والله. صباح. بعدين لشو ما تتجوزوا ما تطلقوا كثير انتوا الفنانين؟ صحيح ايمن زيدان تزوجها لهي اصمة رشيد. هيك عم يقولوا. اهلا بالفنان اهلا. سيدي احترامي. هيك حبيبي اي حدا بيمد ايده عليك بتقلها انت فنان محترم تفهم بالكلمه ما هيك جحش. قدموا له. اهلا وسهلا فيك. اهلا سيدي. اهلا حبيبي الله يخليك. تفضل حبيبي تفضل خلينا قدام. اهلا بالفنان اهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا لله وانا اليه لراجعون. اي والله. لا هو ليك الحقيقه يعني ناقصك قرونها. شو هذا المجند تركيب يعني؟ نعم سيدي. تجميع معامل الدفاع؟ نعم لا سيدي انا مثل فريق نادي الجيش تحويشي. رجلك. ليش هيك فكك طيحش لقدام ولا ايه؟ سيدي هذا خطأ مطبعي اثناء الولادة. سحبوني من لساني قام فكي صار ساحل. شو بفكها؟ ساحل. ساحل؟ نعم سيدي. من عنا؟ لا اهلا وسهلا فيك وفكها. تفضل حبيبي شوي سألوا عنك. ايه جب رجلك. تعال يا حيوان. يعطيك العافية سيدي. قبلك. يعطيك العافية. واقف ولك. واقف سيدي. انت على الواقف هلا؟ الحمد لله سيدي. رجلك. وانت ولا؟ احترامي سيدي.
اسف يعني اذا قطعت لك رومانسيتك انت وسياده المقدم. لا يا سيدي ما تواخذنا العمى في عيونك لابا. يا سيدي هتظلمني يا سيدي. لما بدي اخبك وشلحك بالشورت بتضل نص ساعه لتشلح. نعم سيدي. تغرس تحته للزلمه. يا سيدي والله رجلك بدور على النمل. كترت عليك الشكاوي ولا حيوان؟ نعم سيدي. كترت عليك الشكاوي ها. ايش قلب التموين انا؟ رجلك سيادة العقيد بيقول لك امبارح على شو ما طلعت على نوبة الحرس بتقول له ما لقيت سلو؟ ما تنكت يعني؟ لا يا سيدي انا ما قلت له هيك. شو قلت له لك لما قال لك لشو ما طلعت على الحرس؟ قلت له انا ما سيدي. رجلك لما قال لك ليش ما طلعت على الحرس شو قلت له؟ قلت له انا ما بطلع على الحراس. هذيك ليه؟ لما انا طلعت على قديش وقعت على الفرس شلون؟ رجلك العمى في عيونكن العمى ما تدخنوا يا حيوانات. نعم سيدي اسمع لي. شو لا؟ سيدي مشان ما يصير فسفسه كانوا عم يدخنوا هدول كلهم سيدي. يا فهم عيونك. كم مرة قلت لكن انا ممنوع التدخين ولك؟ قلت لكن ولا ما قلت لكن؟ قلت لنا سيدي. تعال عندي اخر واحد. عم مش قد مطلوب انت اليوم؟ مين أنا؟ ايه لك أي مدعوم ولا؟ لك مدعوم انت. بده ياني شيء؟ انت مدعوم سنين ما شاء الله عليك مدعوم علاقه. شو بده ياني؟ بده اخر واحد. تعال عندي اخر واحد. ثواني رجالك يعطيك العافية سيدي. انا قلت اخر واحد. هو لا أنا لا مش أنا أنا آخر واحد. تعال عندي اخر واحد أنا ولا؟ آخر واحد. انت اخر واحد. أنت كويس عم بظلمك. لا تظلمني والله بتظلمني. ثواني لا تاخر كمان. سيدي يعطيك العافية. ولك حبيبي بالله لا لك شغلتها لك بالله انا مشفق عليك ها. باينتك ايه ما خلص لك. باينتك ما لطشت الدورة ماشي يا حبيبي وقف مني باستعداد. معلش انت قصير بس بالله محترم ها. شكرا سيدي. لذلك حبيبي مو انت اخر أنا سيدي. اخر واحد. معقولة؟ اسمع أنت آخر واحد طلعت. بعرف ليش عطيت؟ مضبوط ما أخذناش. حدا قال لك روح؟ لا أنا انت وين بتجحش بقى بالجوره مرتين؟ تعالك ايش معك؟ رجلك لا ما فيك كم مرة انا قلت لك لا ما حدا بدخل بالدورة ولك. قلت لك لا ولا قلت لك يا سيدي لا تعرفوا ايش بدكم هالزاويه. ما قلت ما بقلك انت اللي بقلك يا تعملوا اللي قلت لي ولا قلت لك تعمل هذا كله وتروح تخلي كل وين انا ولا بقول لك انا وخلكني وخلكني كده انا وبتقولوا كده انا يلا ولا نفس ثم اعترض يا حيوان. يا سيدي والله ماني معترض. ايش ده نفذ؟ يلا ولك يلا نفذ لشوف. نفذ اللي قلت لك. ايش قلت لي سيدي؟ ما قلت لك لا بتقول غير منيح يا ولك. وكذا ما قلت لك انا خليك نفس الحكي خليك يا ولد. ما قلت لك انا كل ليش ما قلت لك غير. نعم سيدي نعم سيدي. يلا ولك. نعم سيدي ما شاء الله عليك يا سيدي ما شاء الله عليك. ما شاء الله عليك بلبل الله اكبر. ما شاء الله على الاشوه ايه؟ نفذ. نعم خاي؟ نفذ. ايش ده نفذ؟ ما بعرف نفذ بس. يعني ايش اسوي انا هلا؟ نفذ. ها؟ نفذ شوي. ايش انفذ؟ شوي بس. شوي بس ايش هي؟ ايه غدة. يلا ولك. يلا ولك. يا سيدي الله يوفقك بس عيد لي اياها مره ثانيه الله يوفقك. ولك حبيبي شو بدي لك اياها؟